السلام عليكم خواتاتي، مع وصفات سماسيم Cuisine. اليوم راح ندير لكم وصفه تاع دولمه تاع الباذنجان، l'aubergine. عندي هنايا ثلاث حبات اللي كانوا عندي في فريجيدير، جبدتهم قطعتهم هكا، ملحتهم ودوك نقليهم. عندي هنايا نص صدر تاع دجاج، درت له 3 سنينات توم، عندي ال persil، عندي الملح، عندي واسمو فلفل عكري، الكركم والزنجبيل وفلفل الكحل. Bon، هادي دوك نخلطهم. وعندي هنايا sauce tomate، درت لها جوج حبات طوماطيش moyennes، درت لها فلفل عكري، درت لها الملح، درت لها الكركم والزنجبيل والزيت bien sûr. واش حبيت نقول لكم تانيك، هنا تانيك درت الزيت باش يجيني الدجاج يجيني طري، ما يجينيش ناشف. نبداو على بركة الله. دوكا هادي la sauce tomate ديرها فوق الفرن طيب لي باش نمرق بها، وهادوما نقليهم، وهادوما نخلطهم باش نديرهم في القلب تاع l'aubergine. استناوني خواتاتي، مازالهم des étapes. خواتاتي، دوكا حنقلي الباذنجان. واش حبيت نقول لكم، باش ما يشربليش الزيت بزاف، ندير له مغرف صغيرة تاع la maïzena، مغرف ولا جوج مغارف صغار. هاد l'astuce باش ما يشرب لكمش الباذنجان، يشرب لكمش الزيت. تخلطوها هكذايا. ما يشربش بزاف الزيت، هكا يجي خفيف. دوك انا نقص الفرنو، انا ما نخليش يطيب لي، انا نخليه غير يدبل لي شوية. دوك ندير هكذايا، بسم الله. بالنسبة للملح نقصو، parce que هنا في هذا الباذنجان فيه الملح، راني ملحت باش ما يجيش صامط، وزدت درت la sauce tomate، وزدت درت في ال poulet. Alors عينكم هي ميزانكم كما نقول لكم. دوك انا نديرو يتقلى ونتلاقاو كي نكون حندير dressage. استناوني خواتاتي، مازال des étapes. خواتاتي، انا بالعاني حبيت ندير لكم فيديو. هاو شوفي، درت الباذنجان، هاو درت فيه la maïzena، ما شربش الزيت، قعد هو هو. كما نعرفوا حنا غير نديرو شوية باذنجان بلا ما نديرو la maïzena، تمتم يشرب هذاك الزيت حتى تولي تزيدي. ها قعد هو هو، هاو دبا لي غير شوية. انا بالعين درت لكم فيديو باش تشوفوا l'astuce. ها هكذايا انا ندبلو برك، parce que من بعد هذا نديرو في ال four شغل un gratin. هاوليك، صدقوني غير يجي خفيف، ما يجيش كاع فيه الزيت بزاف. كما نعرفوا الباذنجان كنا نقليوه يجي معمر بزاف حتى يقهمك، هذا لا لا. دوكا نتلاقاو في ال dressage مع خواتاتي. كاني بعد ما قليتهم نص طياب، دوكا هاني نرولي فيه هكذايا، ها هكذايا، ونديرو هكا. دوكا انا نكمل كاع هكا ونفرغ الفوق، نفرغ فوقها la sauce وندخلهم في ال four ونتلاقاو في طبق التقديم. بالنسبة للدولمه انا ما درت لهاش الروز، نتوما تحبوا ديروها الروز ديروا لها، وتحبوا ديروها même زعما تكون شوية حارة شوية، اللي يحب ياكل الحار. انا نحب نديرها هكذايا، نتوما الاختيار ليكم. اني نزيد ندير لكم واحدة اخرى هكذا، نلويها، نزيد لها شوية الدجاج parce que درت شوية برك هكذايا، ونلويها هكذايا. تحبوا تشدوهم بال cure-dent هكذا. نكمل كاع هذا le plat وندخلو في ال four، نتلاقاو في طبق التقديم. استناوني خواتاتي في طبق التقديم. هاليك خواتاتي، هذا وين خرجتها من ال four، سقيتها في التبيسي. هاي جات ما شاء الله، جات روعه، جات الريحة تاعها تشهي. دولمه تاع l'aubergine، صدقوني غير ما شاء الله هاد الدولمه. واش حبيت نقول لكم خواتاتي، ماذا بكم تابونيوني chaîne YouTube، تفعلوا الجرس وديروا لي j'aime وتبارطاجيو le maximum. وان شاء الله كي تسيوها تاكلوها بالصحة والراحة. سلام.